Hey tout le monde, j'espère que راكم bien. Alors ارواح نحضروا مع بعض un baume à lèvres ولا مرطب للشفاه اللي يرطب لك شواربك mais en même temps يمد لك la couleur هذيك rose اللي جاية تهبل وبزاف بزاف شابه. Alors واش راح نحتاجو la vaseline، rouge à lèvres la couleur اللي انتي راكي حبتيها، قدره rouge، rose، انتي وكيفاه راكي حابة la couleur اللي راكي حبتيها، و bien sûr بواطه ولا وين راكي حابة تحطي هذاك ال baume à lèvres. Alors نحطو la quantité تاع la vaseline اللي انت راكي حابة ديري بها ال baume à lèvres، وتحطي ثاني la quantité تاع le rouge. كي تخلطي تشوفي la couleur اللي عجباتك تخليها. Alors هاد ال baume à lèvres ديريه كل صباح، كل عشيه، بصح ولا راكي حابة تزيدي بعد كل صلاة تحطي في شواربك باش يولي عنده هذيك la couleur. كيما راكم تشوفوا كي تخلطوها bien، voilà كيفاش يجي. شوفوا كيفاش تجي la couleur، تجي بزاف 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 شابه كيما راكم تشوفوا. و bien sûr مع المداومة يوليو شواربكم عندهم هذيك la couleur تاع ال rose اللي جاية بزاف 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 شابه. ولا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا لي j'aime وتابونيو. سلام.